السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا أمير ناظم، الإعلامي أمير ناظم، راح أستضيف عمو أمير بقناة عمو أمير. حلوة مو أن تجي وتاخذ واحد تستضيفه بقناته، شي حلو. مساء الخير يا عمو أمير. أهلا وسهلا بك أستاذ أمير. صراحة أنا جدا سعيد بهذا اللقاء وممنون من عندكم استضافتوني بهاي الإذاعة الكريمة. الله يحفظك والله يخليك. عمو أمير نبدي. هي عمو أمير يعني أشوف خلينا نطلع شوية عن ما متفق عليه. أشوف فيها يعني كبر او تشوف انه تحس تكبر روحك. بالنسبه للاسم، هذا الاسم طبعا ما اجى يعني على مزاج، هذا وراه حادثه صراحه. يومين كنا باربيل وصارت مشاجرات. انا كانت الصفحه مالتي او القناه مالتي على اليوتيوب اسمها امير جواد، فصارت مشاجره كلش كبيره وتدري عرب وكرد وكذا. المهم فصارت مشكله، تدخلت بالقضيه اني الشباب اللي دخلت وانقذتهم صراحه من مشكله كبيره. اصغار بالعمر دائما قاموا يصيحوا لي عمو امير. فالباص وذاك اليوم كل الوادين بالفندق وين ما نمشي، لان هي المشكله كبيره صراحه. دائما يصيحوا لي عمو امير. من هو عمو امير؟ بصراحه عمو امير نقدر نقول شاب عراقي طموح، يحب اولا منصه اليوتيوب، ثانيا اشوف انا بالفيديوهات اللي اقدمهن بهن رسائل كبيره ومهمه الشارع العراقي، ونحاكي الشارع العراقي يعني هذا باختصار. ودائما ما انه نعالج القضايا السيئه اللي موجوده بمجتمعنا، هاي هدفي وطموحنا كبير صراحه. منو حثك بالبدايه يعني، او انت من اللي حثك سواء كان من العائله او شخص؟ والله الصراحه انا بالنسبه لمنصه اليوتيوب ما حد حثني. هذا الشيء جاء من تلقاء نفسي، حبيت هذا الشيء. واللي ما يعرف عني، انا سابقا كنت يعني ناشط مدني. صحيح. وهاي الفترة حتى في المظاهرات اللي كانت مع النجف، مظاهرات وغيرها وكثير من الفضائيات، وعندي لقاءات كثيرة. لكن بعدين قلت أنا حتى أصير مستقل وأسوي وأفرغ ما بداخلي من طاقة، سويت هاي القناة وبديت إنه أتعب، والحمد لله والشكر يعني، وإحنا في تطور. الحمد لله. بعض الفيديوهات تكون يعني لها تأثير، بعض الفيديوهات تأثر بك، ما تخليك يعني تفرح تضحك، وأكو منها تخليك أنت تبكي. فهم مرة بكيت على فيديو؟ والله صراحة مو مرة واحدة، مرتين. يعني في يوم من الأيام جاي أسوي ردة فعل على أحد الفيديوهات. نعم. طفل عراقي، طفل عراقي توفى أبوه تقريبا عمره 5 سنوات أو 6. فحكى الموضوع بعفوية كبيرة صراحة. مات أبوه بالانفجار، وكان طموحه إنه يكمل دراسة. بهاي اللحظات صراحة وأني جاي أصور يعني ما قدرت أمسك روحي، بكيت. يعني هذا الفيديو أنت مسوي؟ هذا الفيديو هو من صناعتنا يعني، ولكن أنا ردة فعل جاي أسوي على الموضوع. أكثر شهرة يعني سرعة من توصل للشهرة، صح لو لا؟ مو مثل الولد، توافقني بهذا الشيء؟ والله طبعا البنت هاي ما يختلف عليها اثنين. دائما البنات يعني إذا تنزل، يعني أنا أنزل مثلا 10 فيديوهات، وإذا نزلت هي مو هو 10 ثواني بالفعل ذاك يصير أسرع. ليش؟ يعني من وجهة نظرك؟ أنا وجهة نظري هي دائما البنت تكون جذابة يعني، خاصة على السوشيال ميديا، لأن بما أنه إحنا ناس يعني شلون نقول ما عندنا ذيك الثقافة الكبيرة بالسوشيال ميديا، ولذلك دائما نتعامل بالمواضيع يعني شلون تقول لك مو بجدية. جيد. أيوه يعني جيد. أسرع أكيد ما اختلف عليه. جيد. إذن أكو أمور ما نقدر نحكيها يجوز على العلن، لكن هو بطبيعة الأنثى جمالها هو هذا يجذب أكثر. طبعا هذا واكيد انت ايضا جميل. انت جميل. لا ان شاء الله زين. رجال عادي صراحه. هي طبعا شوف الكاميرا تحب الجميل صراحه. هذا الشيء طبيعي. ولكن انا مو معقوله يعني اكو ناس ايضا ناس عاديين وصلوا وحققوا اهدافهم من خلال يعني السوشيال ميديا، هم مو جميلين. صح. وغيروا وهسه ناس ذو بصمات كبيره موجوده على السوشيال. بالحديث عن هذا، واحنا اليوم مسوين ما اعرف تحقيق وكذا وما اعرف والضوء وكذا. سولف لي شلون تتعامل ويا التعليقات السلبيه، واحنا نعرف يعني في هذا المجال كل واحد له طريقه، ما اعرف انت طريقتك شنو انه تتعامل ويا اللي يغلط او يسب او كذا او كذا. والله صراحه انا يعني عندي في الطبيعه من دائما من اصنع هذا الفيديو كل نعم. التعليقات اشوفها. جيد. ولكن للاسف ما اقدر ارد على الكل لان اكو امور كثيره، هاي نقطه. اما التعليقات السلبيه، انا التعليقات السلبيه صراحه ما يعنون لي شيء، واعتبرهم اعداء النجاح، لان انا ماشي بما يعني اشوفه صح. وعندي ايضا ناس استشيرهم، يعني مو معقوله احنا نصنع ونتعب ونصور وكذا ويجي واحد على البارد. اكو شيء دارج يعني بهذه الفتره يقول لك انا اسوي اللي مقتنع به واشوف. اوكي تسوي اللي مقتنع به، لكن اللي تسويه مقتنع به انت مو شرط انه يكون صحيح. اولا
مو شرط انه تؤدي الرساله اللي انت ببالك. استاذ امير بس الجميل انه انت تقول لي انا استشير ناس، فهذا اللي حبيت انه هي الاستشاره مطلوبه، وايضا اكو شغله لازم يكون المحتوى اللي يصنعه يعني ما يتعارض ويا تقاليدك صح. ومجتمعك. صح. لان بالنهايه هم الناس اللي يشاهدون هذا المحتوى هم اهلك وناسك. بالحديث عن اهلك وناسك، منو الشخص اللي تقتدي به؟ اكو شخص بحياتك تقتدي به؟ والله الصراحه اذا على الاهل يعني تخص، يعني خلينا نقول بصوره عامه الاهل، خلينا نقول الاهل سواء الاقارب، ونطلع بصوره عامه الدور تشمل. والله الصراحه يعني كاقارب انا يعني متاثر بالوالد، لان تدري انا عارفه كل زين، رجال مدرس ومثقف وشخصيته جدا قويه، ولذلك انا متاثر به. هاي نقطه يعني. اما بصوره عامه بصراحه ما عندي واحد يعني بصوره عامه ماكو؟ ما عندي للاسف. جيد. وانا اعرف يعني والد عمو امير انسان مثقف محترم وشاعر ايضا معروف على مستوى العراق. نروح لسؤال اخر. السؤال الاخر اتصور انه حرج كلش العمو امير. لو خيروك بين انه طبعا لا سامح الله بين وفاة والدتك او والدك، من اللي راح تختار؟ طبعا هذه هتازك كامل شو اسمه. والله الصراحه هذا سؤال جدا صعب. انا بالنسبه لي وانا متاكد هم يشاهدوك. طبعا انا يعني هذا سؤال صعب، بس حتى نختصر يعني انا والدي جدا مأثر بي، واحنا بما انه عائله اعظمنا ذكور يعني صح. اي، ولذلك شوف يعني تدري العائله اذا معظمها ذكور يحتاج لها رجل قوي حتى يقودها. بالتاكيد. والمره ما تقود، يعني انت خليتني امام خيارين ما بيها مجال، لو لا والدك نعم. لو والدتك. نعم. يعني هسه حكون ما تزعل علي انا الحجيه، اكيد انا بصراحه امشي مع اذا تخلي الوالد، الله يحفظ الوالد والله يحفظ الوالده ويخليها لكم ان شاء الله. الله يحفظك. امنيه يعني امير يتمنى يحققها. والله صراحه عندي طموح، هذا كان يعني وانا صغير ولا زال موجود عندي، وشلون نقول بديت بمشروع صغير ولكن يحتاج لجهد كبير، وهو انه اتمنى انه ازور كل العالم. يعني انا عندي حب بداخلي استطلع واستكشف حضارات يعني مدن اخرى وثقافات اخرى، وهاي اشوفها تضيف لي، وايضا ان شاء الله احب انه اشاركها مع اصدقائي. كم عدد المشتركين اللي تطمح ان توصل له بقناتك؟ والله صراحه الطموح ما له حدود، ولكن اتمنى انه يعني اذا وصلت الى رقم بالي وهو رقم كبير يعني اتمنى اوصل 10 مليون مشترك، وبوقتها راح اقول انا انسان ناجح فعلا، وانا انسان اكثر من رائع وقدمت اللي يرضي الناس، وهو هذا طموح كبير واعتقد ما راح اوصل له. اللي يشتغل صحيح ويتعب على نفسه يوصل. والله هواي ناس بدوا ما كانوا يتوقعون يوصل 1000 مشترك، وبالنهايه وصلوا ملايين صراحه. بالحديث عن هذه الامور، شنو النصيحه اللي تقدمها لكل مبتدئ بالسوشيال ميديا عنده هدف؟ صراحه اللي سواء كان يوتيوبر او يوتيوب او سوشيال ميديا مثلا كفيسبوك انستغرام الامور الاخرى. والله انا رايي يعني اذا واحد عنده يعني شلون تقول اعلامي او يوتيوبر يريد يصير، لازم يفهم شغلتين. الاعلام يحتاج لادوات، ما يحتاج يعني مو بس كتابه وبس، مو بس فكره وبس، يعني مجموعه كاريزما، ثقافه كلهن ذني يجتمعن. بس اذا تسمح لي تعطيني ثواني. هذا جانب. الجانب الاخر اليوتيوبر مو سهل يعني، حتى تحصل على مشتركين وناس ترضى عليك لازم انت تبذل وتكون مبدع، يلا تقدر توصل هذا المرحله، ولا ما تقدر تقدم خطوه. اكو دورات ممكن انه يدخلها للمبتدئ؟ شنو يعني اكو على ابسط شيء على اليوتيوب موجود، شنو النصائح كثيره موجوده، هم يقدمونها نفسهم اليوتيوبر، شلون انا نجحت وشلون انا ما نجحت، وشلون ممكن انه تتقدم. ولكن كل دوله لها ظروف، يعني مثلا اذا انت بالعراق حاول تتابع اليوتيوبر العراقيين اللي يقدمون نصائح، اللي اصحاب تجربه، بما انه احنا ناس صرنا قدامى يعني من 2015 انا فتحت القناه ولهذا اليوم، فصارت عندنا خبره. بس مرات اكو امور اللي تخلي يعني زياده المشاهدات وزياده شلون تقول الاشتراكات مثلا. والملاحظه الحلوه انه من تقول انت تتابع اهل بلدك، لانه مثلا انا اتابع شخص بالاردن او بالامارات، هواي امور يسويها ان انا ما تتوائم ما اقدر اسويها. اكيد ما راح فملاحظه مهمه، ما تتلائم وين طبيعه ناسك واهلك، ولذلك افضل انه العراقيين. لو انطيك 15 مليون تسد قناتك؟ اخذها من عندك اول مره. لا تسد قناتك؟ والله الصراحه ما سدها. اي والله يعني انت تحب متابعيك وهيجي؟ الصراحه يعني
لان انا المتابعين تعلقت بيهم. اكو صارت شلون تقول زادوا ملح بيناتنا، ناس تعرفت عليها من مناطق كثيره ويحبوا وينتظروني حتى اسوي فيديو. فما ممكن اسد قناتي على قضيه ماديه، ومو احكي لك وطنيات. انا القناه خاسر عليها اكثر من هذا المبلغ صدقني. بين معدات وكاميرات بين سفر وغيرها وسفر، اذا تريد تحسبها فاكثر بكثير من هذا المبلغ. فما ممكن اسدها على مود مبلغ. كيف كارتتك بعد يمك انت. ما اقبل. اذا هذا ايضا وفاء من وينتظر منكم نفس رده الفعل بالتاكيد. لو قيمناك من 10 ايش قد تقيم نفسك؟ تكون واقعي. والله هذا السؤال صعب صراحه. واقعي وبصراحه اقيم نفسي 6 من 10. يعني شنو بنظرك؟ عندي طموح انه اوصل لل10 اتمنى، ولكن 6 من 10 هي اشوفها كافيه، لان انا رجل ايضا كل شيء سويته بديت من الصفر وحدي ولا زال وحدي. وحتى ان هي الصناعه والانتاج والفكره دائما هي انا مسؤول عنها. تمام لو لا؟ يعني انا تقييمي 6 من 10. ان شاء الله توصل مراتب اكبر، وشكرا لك لان استضافيتك انا بقناتك. والله انا ممنون من عندك. الله يحفظكم. اموري، واتمنى لكم ايضا التوفيق باذاعتكم. ولهنا يا شباب، بما انه امير قال لي انت انهي على ايدك، لهنا يا شباب نوصل الى ختام هاي الحلقه. انتظرونا بحلقه قادمه ان شاء الله. اليوم جدا استمتعت بهذا اللقاء في قناتكم، قناه صوت المجاهدين في محافظه النجف يعني، واستضافني الاستاذ امير. ان شاء الله يخليكم لقطات من البرنامج اللي راح يبدو مباشر بعد شوي. مباشر اكيد. نوصل الى ختام هاي الحلقه. قبل لا تنهي ايش قد تريدهم يوصلوه؟ وهذا معتاد. هذا الفيديو ما اعرف، انا كل ما اقول لهم على رقم ما يوصلون. كون واقعي. انا اقول بس شيء واحد، اذا عندكم راي او اي شيء او اي سؤال عجبكم او ما عجبكم كتبوا لنا قسم التعليقات، ونلتقيكم في حلقه قادمه ان شاء الله. كان وياكم عمو امير وامير ناظم، في امان الله. ضيفنا عمو امير، هذا اسم الشهره، اللي هو امير جواد، ايضا يوتيوبر معروف على مستوى. ايضا كان سابقا شاعر، او يعني هو كتله مواهب، بالاضافه الى انه موظف في دائره الصحه، لكن ما عرف عنه انه عمو امير. اهلا وسهلا عمو امير. اهلا وسهلا بك، وسعيد جدا بلقائكم اكيد، ومتواجد هنا بهاي الاذاعه الراقيه، واتمنى لكم التوفيق اكيد. واقول جميع مستمعينا رمضان كريم ان شاء الله. رمضان كريم عليك. وايضا